السلام عليكم ومرحبا بكم في قناه طبخ ليلى. وصفتنا ديال اليوم ان شاء الله غادي تكون عباره على بيتزا سائله بدون فرن، كتجي لذيذه بزاف ومكونات جد بساط كيف عودتكم دائما. كنتمنى انها تنال اعجابكم. ما تنساوش تشاركوا في القناه وكذلك تضغطوا على الجرس باش يوصلكم الجديد، وتنتظروني كل يوم مع الجوج غادي نحط لكم وصفات مختلفه كنتمنى انها تنال اعجابكم. خليكم غادي نبداو على بركه الله. وبطبيعه الحال غادي نحتاجوا في هذه الوصفه هذه عجين سائل اللي غادي نحتاجوا فيها. دائما غادي نعبروا بنفس الكاس واللي هو كاس العنبه، او ممكن تعبروا بنفس الكاس المهم يكون نفس المقياس. عندي هنا كاس ونص ديال الدقيق، واحد شويه ديال الابزار، كاس ديال الماء، ساشيه ديال خماره الحلوى فيها 8 غرام، معلقه صغيره ديال الملحه، نص كاس ديال الزيت، جوج ديال البيضات. غادي نحتاج كذلك شويه ديال بودره الثومه، شويه ديال الاعشاب منسمه، ممكن تستعملوا غير الزعتر. عندي واحد شويه ديال السكر سنيده. هادو هما المكونات اللي غادي نحتاج في العجين. ندوزو لطريقه التحضير. غادي ناخذ الاناء اللي غادي نخدم فيه، غادي نغرس فيه جوج البيضات. بسم الله. غادي ندير واحد القبيصه ديال الملحه، عفوا معلقه صغيره ديال الملحه، غادي ندير شويه ديال الابزار، غادي ندير سكر سنيده، بودره الثومه، اعشاب منسمه، وغادي نخلط كلشي مزيان. غادي نضيف نص كاس ديال الزيت، كاس ديال الماء مع عادي. غادي نحرك كلشي مزيان. غادي نبدا نضيف الدقيق بشويه بشويه في نفس الوقت كنخلط. حتى كنكمل الكميه اللي عندي ديال الدقيق كامله. اخر حاجه غادي نضيفها واللي هي خماره فيها 8 غرام. غادي نغربلها مزيان صافي، وكنحرك مزيان كلشي. كيكون على هذا الشكل الخليط ديالنا. غادي نخليه على جنب وندوزو نوجدو الحشوه. دابا بالنسبه للصلصه ديال الطماطم اللي غادي نحتاج في هذه البيتزا، غادي نحتاج واحد 3 مطيشات قشرتهم، ممكن غير تحكوهم. عندي كذلك هنا شويه ديال السكر سنيده، واحد المعلقه صغيره، وشويه ديال خليط ما بين الاعشاب منسمه، ممكن تستعملوا غير الزعتر. الملحه على حسب الذوق. غادي نحتاج واحد 2 معالق كبار ديال زيت الزيتون، الابزار، ومعلقه كبيره ديال مركز الطماطم. هادشي اللي كنحتاج في لاصوص ديال الخاصه بالبيتزا. هذه هي المعتمده عندي وكتجي لذيذه وسهله كيف شفتوا معايا. ندوزو لطريقه التحضير. انا غادي نطحن المطيشه ديالي فيها الطحانه، غادي نقطعها طريفات بحال هكا. زدت عليهم واحد المعلقه ديال الزبر ومعدنوس، وغادي نقطع معاهم ثومه، ممكن ديروا غير بودره الثومه. صافي غادي نطحن كلشي مزيان. دابا ها مطيشه طحنتها مزيان كيف كتشوفوا، كطحن
تسخن مزيان. غادي نخويها في المقله اللي غادي نطيب فيها هاد لاصوص. غادي نضيف واحد معلقه كبيره ديال مركز الطماطم باش تعطينا داك اللون اللي تيكون غامق شويه. غادي ندير زيت الزيتون واحد 2 معالق كبار، ملحه، غادي ندير اعشاب منسمه وسكر معلقه صغيره. هاد السكر باش يهرس لينا الحموضه ديال المطيشه. غادي ندير كذلك شويه الابزار صافي. غادي نديرها فوق البوطه صافي. غادي نخليها حتى تعاد هاد كنحسوا بمطيشه طابت وكتعاد لينا هاد لاصوص صافي. غادي نطفي عليها باش نديروها نخليوها حتى كتدفى، ما نديروهاش تكون طيبه بزاف. كيف شفتوا الطريقه سهله بزاف. دابا ها هي لاصوص ديالي وجدات، حيدتها في نفس المقله. غادي ندير زيت الزيتون باش نطيب الكفته ديالي. غادي ندير الكفته تقريبا عندي واحد رابع ديال الكفته. غادي ندير الملحه وشويه ديال الابزار صافي. غادي نبقى نحرك حتى كطيب. نقص شويه صافي. الكفته ديالنا ها هي حتى هي طابت كيف كتشوفوا. غادي نطفي عليها صافي. دابا من بعد ما وجدت جميع المكونات، العجين السائل ها هو، الكفته ديالنا، صلصه الطماطم، الزيتون كحل، عندي هنا الموتزاريلا مطحون، عندي كذلك فرماج حمر. المهم اختياري، كتستعملوا غير نوع واحد الا بغيتو. ندوزو دابا لطريقه التحضير ديال هاد المكونات هادو. دابا خديت هنا مقله تكون ما كتلصقش، درت فيها شويه ديال الزيت. غادي ندورو على المقله كامله. كناخذ الخليط ديالي او العجين السائل، كنعاود نحركها مزيان. كنخلي المقله تسخن. دابا العافيه تكون مهيله. غادي نحط كميه من العجين السائل. غادي نديرو بحال هكا باش تجيني رقيقه. من الاحسن تجي رقيقه، كل ما كانت رقيقه كتكون احسن. العافيه تكون مهيله. غادي نخليها واحد شويه. كنوجدوا صلصه الطماطم ديالنا. العافيه راها مهيله باش طيب على خاطرها العجينه وما تزربش لينا قبل ما نوجدوا ليها الحشوه ديالها. غادي ناخذ الكفته كنديرها حتى هي هكا. ممكن تستعملوا كذلك الثوم اولا قطع ديال الدجاج. غادي ناخذ فرماج حمر. غادي ناخذ جبن الموتزاريلا حتى هو.
كندير لها هكا شويه باش نتاكد انها ما لصقاتش. دابا باش تذوب الفرماج من الفوق غادي نغطيها. العافيه ضروري تكون مهيله. كناخذ شويه ديال الزيتون كنعاود نغطيه حتى كيذوب الفرماج على خاطرو. صافي دابا البيتزا ديالي راه طابت، غير كيطيب كيذوب الفرماج كيف كتشوفوا صافي كنعرفوها راه طابت. وكيبان لينا هاد الحموريه هنا في الجناب صافي راه طابت وشدات راسها. غادي نحيدها ونكمل بنفس الطريقه جميع يعني العجين اللي عندي كامل مع الحشوه، ونرجع معكم ان شاء الله من بعد ما نكمل. صافي هي هذه البيتزا ديالنا بدون فرن، كتجي لذيذه بزاف وسهله في التحضير كيف كتشوفوا معايا. كنتمنى وصفتنا ديال اليوم تنال اعجابكم وتجربوها. ما تنساوش تشاركوا في القناه وكذلك تضغطوا على الجرس باش يوصلكم جديد. نطلعوا ان شاء الله فيديو جديد.